هلا وحبايب قلبي. ردوا الشركة علينا بعد ما رفعت من حساب هذا صاحبي اسمه ماجد. من رفعت من تأكيد هويتك ومستند التعريف بالمقطع الماضي. كلكم شفتوا المقطع إن شاء الله استفاديت من الشرح. هسه أنا سويت لي شرح ثاني، يعني جزء ثاني. الجزء الأول نشرته والجزء الثاني شوف الرد مال الشركة شنو. قبلوا الشركة الهوية؟ لا، رد من الشركة من خلال تأكيد هويتك، لأن احنا من سنة التعريف سوينا لها إغلاق ندخل لها. هاي حبايب قلبي، هذا الحساب مثل ما شفتوا. هذا الإيميل نفسه، هذا اسم الولد موجود بالشرح هذاك القديم، خاف حاب يقولون مو هو نفس الحساب. هاي 3 صور نشرتها. شكرا للإبلاغ سنقوم بمنازعة معلومات. طلع لي مطلوب الرد. نرجع ننزل شويونة. شو يقولوا لي؟ شكرا على تواصلك معنا، يبدو أننا لم نتمكن من تأكيد ملكيتك لهذا الحساب. شي طبيعي، هالشي يدزولك رسالة، لأن هاي رسالة من فيسبوك مبرمجة. شكرا فيسبوك، لا سامد عليك ولا خالد ولا أحمد، من فيسبوك رد تلقائي مبرمج من الشركة. انت شو تسوي حاليا؟ تنطي إضافة مرفق، ترفع هويتك مرة ثانية، وجه وقفة وسيلفي. ها، وجه وقفة وسيلفي. سيلفي يعني انت تقصر روحك انت والهوية وتدزها لهم. ثاني شي الهوية مو تدمجها، لا حبيبي. ترجع حسابك سوي قص صورة الهوية وجه وقفة بدون دمج. محمل الهوية وجه والقفة وبعدين السيلفي. نروح على مستندات، ارفع وارجع لكم ثواني. هسه انا رفعت الهوية، جاي يحمل مية هسه شوية. هاي كملا تحميلات 3 ملفات رسلت. اكتب ردك هنا، خلي اي رد. انا الرد المفضل عندي هذا اقوى رد حاليا. انا كنت اخلي رد يرجو تأكيد حسابي انه هذا هويتي صادر عن جهة حكومية، ما حاجة نخليها. وصف قوي لاسترجاع الحساب. هذا لصف حبايب قلبي دز لهم. انت فقط اذا تريد هذا الشرح انا اخلي فقط هذا الشرح. نعطي نسخ، تروح على الاستجابة. نعطي لصق. حبايب قلبي تنطيها ارسال خلال يومين بالكثير او 3 ايام. انا ما اقول 3 ايام، يومين هم يردون عليك، او 3 ايام اقصى مدة للشركة. هاي القضية مفتوحة مع تأكيد هويتك. مستند التعريف انا لحد الان موجود، لان هم ورا نص ساعة ردوا علي الشركة، اقل من الساعة، مو من الساعة. شوف حبايب قلبي، هاي قضية مستند التعريف انا اغلقتها. حتى إذا ردوا سلبي مرة ثانية من تأكيد هويتك لا سمح الله، ولو هذا من المستحيلات، لأن أنا دزيت لهم هوية وجه وقفة وسيلفي، يعني من 100% راح يردون الشركة ويفتحون الحساب. طبعا ما تصدقون، إن شاء الله خلال يومين هم راح أسوي شرح الجزء الثالث على هذا. يرجع تحميل صورة نفسي يكون شوف ردوا أو لا. كان ردهم سلبي نرفع من مستند التعريف، وإذا كان ردهم إيجابي وفتحوا قالوا لي لقد قمنا بإلغاء قفل حسابك، نروح نسجل دخول بالحساب ونشوفه فتح أو لا. ماشي حبايب قلبي؟ حتى لو إذا ما فتح نحاول نرفع من نفس القضية مال تأكيد هويتك مرة ثانية. إذا رفعنا مرة ثانية ما يقولوا لك لقد قمنا بإلغاء قفل حسابك، لا، يقولوا لك لقد أعدنا تنشيط حسابك، ينبغي أن تكون قادر الآن على تسجيل الدخول. إذا كانت لديك أي مشاكل أو من هاي السوالف ارجع ابلغنا حبايب قلبي. وإن شاء الله راح تستفاد من الشرح، وأنا إن شاء الله أخلي جزء ثالث ويمكن هم جزء رابع، حتى نشوف نهايتها وين هاي تحميل الصورة. تأكيد هويتك تنفع
تسترجع بها الحساب أو لا. أنا أقول تنفع أكيد 1,000,000%، لأن هسه الحساب راح يرجع من إلغاء قفل الحساب، يقولوا لي تم إلغاء قفل حسابك، فأنا متأكد 100%. هسه من راح يفتحون من هاي؟ أروح أسجل دخول، هم يطلب تحميل صورة، يجوز الله أعلم يجوز يفتح أنا يجوز جاي يطلع كلام من عندي، ايش مدري. نحب الشركة هم بعد بكيفهم على مزاجهم يفتحون الحساب أو ما يفتحونه، فاحنا ننتظر ان شاء الله الرد مالهم. من يفتح اسوي مقطع ثاني ونسجل دخول. انا هم ما اسجل دخول وياكم، اول ما يردون اسجل دخول بالحساب ونشوف كلياتنا شنو ردهم، سلبي او ايجابي. سلبي شنو يعني؟ نفسه يظل يرجع تحميل صورة لنفسك. ايجابي يعني فتح الحساب، هذا هو نقلق القضية، وكان الله غفورا رحيم ويفتح الحساب بشكل طبيعي ولا اي شيء. ثالث شيء حبايب قلبي، اي شخص عنده حساب طالب تحميل صورة ومن يرجع أو يفتح عنده الحساب، خلي يحاول يغير الإيميل، يخلي إيميل جديد ويغير كلمة السر، وينهي جميع الجلسات اللي عنده النشطة، ويغادر ويسوي إنهاء للتطبيقات، إزالة التطبيقات. وإن شاء الله بهاي الحالة راح يرجع حسابه أكيد أكيد 1,000,000%. فقط تابع الشرح وياي وإن شاء الله راح تستفاد بعون الله تعالى. ولا تنسون شباب حبايب قلبي اشتراك في القناة ولايك للمقطع حتى تحفزوني بأنشر لكم أفضل المقاطع واسترجاع الحسابات الغير مطروقة. إن شاء الله كل جديد وحصص تلقون عند عبودي البصراوي. حبايب قلبي استودعناكم في الله، ومع السلامة، والله وياكم، وباي باي.